تعالوا يا حلوين نعمل البيتفور بأسهل طريقة أحسن من المحلات، وطريقة سهلة جدا وبسيطة هتطلعي معاكي الكمية دي كلها ما شاء الله من كيلو دقيق بس. عملت طبقين أنا زي دول من الكيلو دقيق. ما تنسوش بقى اللايك ومتابعة الصفحة والاشتراك على اليوتيوب والتعليق الحلو كده المحفز، ويلا ندخل على الطريقة والمقادير على طول، وما تنسوش اللايك. معانا هنا 3 بيضات، ومعانا هنا كوباية سكر بودر، 250 جرام من السكر البودر، و3 بيضات وفانيليا، ومعانا 750 جرام زبدة بدرجة حرارة الغرفة. ممكن تستبدلي الزبدة بسمنة مفيش مشكلة خالص، بس تكون ساقعة. تمام، هنحط السكر بقى على زبدة كده ونضربهم في العجان لما القوام كده يهيش ويبقى أبيض معانا ولونه يفتح شوية. تمام، هنضيف بقى البيض بالتدريج. بس كل شوية كده نقلب الخليط معانا من تحت لفوق كده، لأن الزبدة بتلزق في قاع العجان من تحت، فلازم كل شوية كده نفتحه ونقلبه. تمام، أنا هنا بضيف البيض بيضة بيضة، لما البيضة تختفي أضيف البيضة التانية والفانيليا عليهم، والمضرب شغال كده. نقلب كده من تحت لفوق كل شوية لما القوام يوصل واللون يوصل للشكل الجميل ده كده، عامل زي الكريم شانتيه. وبعدين هنضيف بقى عليهم كيلو دقيق بالشكل ده كده، اي نوع بقى دقيق تفضليه. انا استخدمت دقيق لجميع الاغراض. حطيت كده كيلو دقيق، بس شلت منه معلقتين كبار من الدقيق، عشان برضو لسه هنضيف الكاكاو. تمام، وعشان برضو الخليط يبقى سهل كده انك تنزليه في الكيس، شلت معلقتين بس من الدقيق. تمام، عندنا بقى كيس حلواني كده، والقمع هنحط فيه البيتفور بالشكل ده كده. والصاج بقى مش هندهن الصاج اي حاجة خالص، وهنعمل بقى شكل النجمة ده. انا عملت الاسهل شكل للبيتفور شكل النجمة ده، بطريقة سهلة جدا وبأي قمع بقى موجودة عندك، بس يكون شكل النجمة في يعني اشكال صغيرة واشكال كبيرة شوية. الشكل اللي تفضليه اعملي بيه، بس انا حبيت الشكل اللي هو الوسط ده، بيخلي كده الحجم الوسط وشكلها حلو بعد السوا. تمام، انا عملت كده، شايفين ما شاء الله اللهم بارك الوردة مظبوطة ازاي، ولا مشقة ولا اي حاجة معايا. عملت بقى كده الابيض، وشلت كده قطعة من العجين هضيف عليها معلقة كاكاو على معلقة زيت او معلقة سمنة، ونقلبهم كده مع بعض. معلقة كاكاو ومعلقة زيت على سمنة، نقلبهم مع بعض كويس قوي عشان ما يكلكعش كده، وبعدين نضيفهم على باقي العجينة. تمام بالشكل ده كده، وهقلبهم بقى كويس قوي. يعني حطيت في الصيجان ابيض بس وفانيليا، يعني الصاج عملت ابيض وسبت مكان الشوكولاته، بحيث ان الصيجان كلها يبقى فيها ابيض وفيها شوكولاته. تمام، شايفين ما شاء الله اللهم بارك الورده بتطلع مظبوطه جدا ازاي. ما تنسوش اللايك يا حلوين، وشير للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد من المشاهدين. شايفين ما شاء الله اللهم بارك شكل الورده جميل ازاي. عملت كده الصيجان دي كلها، ادا 1 2 ورا 3، الاتنين اللي هما الصواني الوسط، والصاج ده 40 في 60 ما شاء الله اللهم بارك، كل ده من كيلو دقيق. وهنا بقى بعد السوا دخلتها كده الصاج الفرن، والصاج بيقعد معاك ربع ساعة بس، خدي بالك منه. طلع معانا بالجمال ده اللهم بارك، شكله جميل جدا. التزيين بقى معايا هنا بندق مبشور، ومعايا هنا اللي هو الفستق الكداب، انا عاملاه برضو في البيت. وقلت برضو كان عندي كده كيك ريد فيلفت، قلت ازين بيه يبقى شكل جديد كده شكله حلو. وسيحت 200 جرام شوكولاته خام عليهم كده معلقتين 3 زيت لما يفك معاكي، وحطيتهم على حمام مائي لما يفكوا بالشكل ده كده. وهزين بقى زي ما انتوا شايفين. الريد فيلفت جميل كده في التزيين، وبيدي شكل حلو للبوتفور قوي. عجبني بصراحة شكله، قلت كده اما اجرب، وطلع شكله جميل جدا بصراحة. والبندق المبشور برضو، والفستق الكداب ده فول سوداني وحط عليه لون. وحمصتهم كده في الفرن وضربتهم في الكبة. لو عندك فستق حقيقي اعملي بيه، مش عندك اعملي بالكداب. وممكن تعملي بقى بفرماسيه او بشر جوز الهند مكان الحاجات دي كلها، يعني تغطسي كده في شوكولاته وتعملي بالحاجات التانية دي. خلصت كده كل الكميه عملت معايا طبقين زي دول. ما شاء الله اللهم بارك، الكيلو بطلع معاكي حوالي 2 كيلو من البوتفور. ما تنسوش اللايك. سلام عليكم.